نطرده. يكسر غراض بربك، كاسر الغراض كلها. صغير، ليش؟ شو تسوي له؟ صغير. ابو يوسف راح اروح، بس امانه برقبتك لا تطخه، نعم جاهل، باكر عقبه يطلع من الطريق، الخاطر يعوفه. لا لا، هذا حبيبي عمار، صدق كذب، هاي ما جيتك كافي. ماشي. استريح، وين بعد؟ لا والله، اروح عندي شغل اني. يا عمار، يا اهلا وسهلا. فضحتني قدام عمار، اليوم الا اشوي جلدك. الله وياك حبيبي، الله وياك، الله وياك، الله وياك قلبي، الله وياك. يوسف حبيبي ابني. بابا. جيب لي الحزام فدوه. بابا، عوف الخاطري. قلت لك جيب لي الحزام، لا قلت لك انت هم وياه. اي بابا. يلا سريع، انا علمك هسه تفضحني قدام عمار، مو ما بقيت الا تجيب لي عمار، هذا الشامت، هذا اللي يضحك عليه، جايب لي عمار وجاي، مو هسه لو رايح يم غير واحد الا يم عمار، انا علمك. اوقف. اي هذا قلت لك. ايش راح يسوي باخوي؟ والله بعد ما جيب عليه. الحزام. بابا، والله هو جاب لي بالشارع رجالي، قلت له لا يا لا.